بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذكر رحمة ربك عبده زكريا. إذ نادى ربه نداء خفيا. بسم الله الرحمن الرحيم. كافها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا. واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا
يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا يا زكريا يا زكريا يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى. يا زكريا يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى. لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا. وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم
فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا. وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا. وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. وسلام